هذا انا ابن البدوية، يا ويل يوصل لي. من ازعل يا ويلك مني، وين تروح وتشرد عني؟ وين تروح وتشرد عني؟ هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية. هذا انا ابن البدوية، يا ويل يوصل لي. هذا انا ابن البدوية، يا ويل يوصل لي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. هاي الخيمة وهاي العيلة، واليوصل زينب يا ويله، يوقف قلبه وينهد حيله. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. ما حد ينغر، ما حد شافه، يحلم راسه يظل بجدافه، يحلم راسه يظل بجدافه. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. ما جايب واحد وياي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يوصل لي، يا ويل اللي يوصل لي. هذا أنا ابن البدوية. هذا انا ابن البدوية. المنتج المنفذ لهذا العمل شركة سيد حاكم الغالبي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. هذا الجرب علمتونا، بعد اذا يحارب بسنونه، لو بيكم خير تلاقونه. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. ما جايب واحد بالسيف، راح اذبح بيكم وبكيفي، راح اذبح بيكم وبكيفي. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. ومنين بديكم يا هواي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يندق بيه، يا ويل اللي يندق بيه. هذا أنا ابن البدوية. هذا انا ابن البدوية، يا ويل اللي يوصل لي. هذا انا ابن البدوية، يا ويل اللي يوصل لي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. ومنين بديكم بالصالة، بنت حيدر ودتها الهولة، راح اطبق ذولاك وذوله. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. ما عندي شكال بكل حالة، راح ابد بذول الخيالة، راح ابد بذول الخيالة. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. وجهه حمر الاصبغ دنياي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يندق بيه، يا ويل اللي يندق بيه. هذا أنا ابن البدوية. هذا انا ابن البدوية، يا ويل اللي يوصل لي. هذا انا ابن البدوية، يا ويل اللي يوصل لي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. العسكر لا ترمى رماحة، خلينا ندرسها براحة. لا والله قلب فيك الساحة. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. من نزعل يا ويلك مني، وين تروح وتشرد عني؟ وين تروح وتشرد عني؟ هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. هم تلاقيكم ويبناي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي، قوة عليهم جبت الماي. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. أنا أبو فاضل. هذا انا ابن البدوية، يا ويل اللي يوصل لي. هذا انا ابن البدوية، يا ويل اللي يوصل لي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. هديت وذليت عداي، قوة عليهم جبت الماي. يا ويل اللي يلتق بيه، يا ويل اللي يلتق بيه. هذا أنا الحالف بحسين، يترس ماي ويروي سكينه، ويلف الجيش بجفينه. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. شد حيدر بجفوف حزامي، يا زلمة اللي يوقف قدامي، يا زلمة اللي يوقف قدامي. هذا أنا ابن البدوية، هذا أنا ابن البدوية. خلي يتراجع والمن جاي، قوة عليهم جبت الماي. ما جايب واحد وياي، قوة عليهم جبت. اي والله هذا انا ابن البدويه، هذا انا ابن البدويه، هذا انا ابن البدويه، ابن البدويه، ابن البدويه. الهندسة الصوتية والتوزيع سلوان الناصري، الإشراف الفني حيدر الحسيناوي، الإشراف العام كرار خفاجي، أداء الردود الحسيني الملا سلوان الناصري، كلمات الشاعر الحسيني المبدع مظفر الجابري، ألحان سلوان الناصري. هذا ابن البدوية يا ويل يوصل لي، من نزعل يا ويلك مني، وين تروح وتشرد عني، وين تروح وتشرد عني، هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية، هذا ابن البدوية يا ويل يوصل لي، هذا ابن البدوية يا ويل يوصل لي، هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي، هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي، يا ويل اللي يدق بيه، يا ويل اللي يدق بيه. هاي الخيمة وهاي العيلة واليوصل زينب يا ويله، يوقف قلبه وينهد حيله، هذا انا ابن البدوية، هذا انا ابن البدوية، ما حد ينغر ما حد شافه، يحلم راسه يظل بجدافه، يحلم راسه يظل بجدافه، هذا انا ابن البدوية، هذا انا ابن البدوية، ما جايب واحد وياي قوة عليهم وجبت الماي، ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي، يا ويل اللي يوصل لي، يا ويل اللي يوصل لي، هذا انا ابن البدوية. المنتج المنفذ لهذا العمل شركة سيد حاكم الغالبي. هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي، هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي، يا ويل اللي يدق بيه، يا ويل اللي يدق بيه. هذا انا الجرب علمتونا بعد اذا يحارب بسنونه، لو بيكم خير تلاقونا، هذا انا ابن البدوية، هذا انا ابن البدوية، ما جايب واحد بالسيف، راح اذبح بيكم وبكيفي، راح اذبح بيكم وبكيفي، هذا انا ابن البدوية، هذا انا ابن البدوية، ومنين بديكم يا هواي قوة عليهم جبت الماي، ما جايب واحد وياي قوة عليهم جبت الماي، يا ويل اللي يندق بيه، يا ويل اللي يندق بيه، هذا انا ابن البدوية، هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل لي، هذا ابن البدوية يا ويل اللي يوصل لي، هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي، هديت وذليت عداي قوة عليهم جبت الماي، يا ويل اللي يدق بيه، يا ويل اللي يدق بيه. ومنين بديكم بالصالة بنت حيدر ودتها الهولة، راح اطبق ذولاك وذوله، هذا انا ابن البدوية، هذا انا ابن.